السلام عليكم الاولاد بسعاده وبسعاده كالعاده في الرياكت الثالثه على التوالي. برشا رابيريت هبطت السبت هذا، ناس كلها هبطت السبت هذا برجولي خويا. برشا تراكيت الاولاد نسمعوا افيرو سبيس شيب. سبيس شيب بس دوت ما نعرف عليه يعني. التراك عامل 11000 فيو في 22 ساعه 15 في التندنس. ليتس جو نسمعوا افيرو. باه يا سفينة الفضاء اسمعت زكمة. وحد الله ما تخممش ورينيش عمل تحكي بروحك ما تعممش، مشالهم وردوا خاطرك مشالهم ما تهممش، وعدوا سفها عليه نار البيعة ما تممش ما تممش. ما سمعتش شلتو باك سمعت مواجع الناس ملين ماشي طباك باش ناس تنحي الستريس. تغزرلو يضحك في وجهك من داخل يغلي وسواس، تغزرلي مكشر في وجهك من داخل نغلي حماس. هاي الزيبي يا سبيس شيب شيب. انا اخترت باش انت اخترت باش تغزر للدنيا من النقبة متاع الابرة، من بعد تقولش بها ضيق. على فكرة بعت لي واحد الواحدة هذه وقال لي ما نتصورش على خاطر افيرو كرياتيف يعني مبدع. ما نتصورش معناه هو تحسه كأنه جابها من التراك متاع يعني. ما هي لا ثم حاجة نقولكم حاجة الاولاد، فما حاجة اسمها تخاطر أفكار هيك. كان ما خلنيش تعبير هيك. وانت هيك قلتها لا. كله بار كامل العالم بالكبير غزرتوله بالنقبة تبرة يعني يقول أما رأى فما تواتر أفكار وإلا تخاطر. تواتر أفكار ظهر لي حكي تواتر أفكار اللي هي شنية. ينجم عبد يجي يكتب حاجة، يكتب بار، يجي عبد آخر يسربي بار، تحسوا من الزوز يشبهوا البعض ومقراب حتى في المعنى. هو برو نجم ما يكون ما سمعوش، وانت تبدا مركبها لروحك وفلان وبار فلان وفلان طلع يسرق لفلان. ديما قرينها بالحبس احنا في تونس بتاعتنا ونلوجوا على مشكله. راه ولا فما تواتر افكار، تواتر تخاطرات، فما حاجه هيك ان تقابل بالصدفه تعمل كيفي مستحيل. انت عباره تحب تشد لهوي بيدك، عباره تحب تشد لهوي بيدك، حب تعمل كيفي مستحيل، عبارة تحب تشد الهواء بيدك. صحيح السمات عرفة برشا نجوم ما كان قمرة واحدة ديراو قحب ومول ستيلو مقحب بشي تعبنا بيران وبش نوقفوا برشا الأولاد. لذا برا مش يجيب حاجة كلها وركشك الساعاني عامل بوزع. أنا معاك برا فيس عطوج فيس يا نستنوا فيك برا. جبت صحيح بيه برا جبت هاي اخوي ابدا كول وتفر. مش كان الطقس اللي فيه غيوم ناس كلوب ومصاحبه تلزيت نشبت روحي مشيت في بحر العزله نوم. عندي الرجي مزحمه عندي انرجي شنيه مزحمه روحي مشيت في بحر العزله نوم. عندي الرجي مزحمه انرجي مزحمه نشبت روحي مشيت في بحر العزله نوم. عندي الرجي مزحمه حس روحك بالبداية طلع في القرون هستيشو في أقرب رحبة. حس روحك بالبداية طلع في القرون كيلو شفتو في العمياني شامي يبيع في الريح ويقولش بيه ما فهمش حتى شاري شحكيلو مخو شوفو موركما حبي حط لصاف العجلة من سيل سيل ساو سبيس شيب. سبيس شيب يطير وما يمشيش بالعجل مزيان راهو يبيع في الهواء ويقولش بيه ما فهمش حتى شاري. ايو سبيس شيب شوف شوف الفايب شوف التكنيكات شوف ملا خراس بي خراس سيد هذا ما حبش ريك تالي لوليد تعبني سيد. اخترت باش تغزر للدنيا من نقبة متاع البرام بعد تقولش بها ذيقة ما فما فيك باندي كان فمك في الاحكام في الهدرة حيوت افعالك مش مليقة التبت ورا ملتا وملقا وش كبيل الغدرة ما راوش لهنا. قويس البرادة قوي ياسر. ايش بك ساكت يا زلمة؟ عيان هيثم هذه ردة فعلي وأني عيان مراحل عيان سمعت البار نسيها هوني خلي فيه تعدى شنوح اللي معاك اللي تعرف بار مقحب يا ريك عارف اللي فيه عارف سيبي لين هيك وتقحب ياسر الزبي بونش لاين من أقوى حالك مش مليقة التبت ورا ملتا وملقا وش كبيل الغدرة ما راوش لهنا من فترة دفنو بالاحياء مشاش كيت نساك البدرة مسقا وش بميجت مدرة ما حكي وش تكيما غزرة بالعين اللي ما تتكلم مش تحسها سلس كما سمع شنوك البدرة شنية؟
هو ما بقاوش قبيل الغدره ما راوش لهنا من فتره تفنوا بالاحيام شاش كي تنساك البدره بس قاوش بماجه تنساك البدره شكون كي البدره بالك على خالد بدر زعما تنساك البدره مدره ما حكاوش تكاي ما غزره بالعين اللي ما تتكلمش تحسها مش تحسها سلس كي ما سمعت شوفها اما ما تنجمش تمسها تحب تعمل كيفي مستحيل انت هاي بره تحب تشد لهوي بيد مخي موش ناوي يستقدرها تحكي سيبي بروس مخي مش ناوي يستقدرها تحب تعمل كيفي مستحيل انت هاي بره تحب تشد لهوي بيد مخي موش ناوي يستقيل ان كان بصلك ونصدم كل بلينات طلقينا جب حالة لزينا في دمك نومون منافق شبونو اللي لسانو يتفساك يشوفك يبتمو كي تبدأ مش لان يسب قدرك هتبت المدى ما يفوتش بقبرك حتى بك قدرك شنية؟ اللي لسانو يتفساك يشوفك يبتمو كي تبدأ مش لان يسب قدرك هتبت المدى ما يفوتش بقبرك حتى قدرك يهبت المدى ما يفوتش قدرك عتبة المادة ما يفوتهاش بكتفك ما تفضيش خاطرك بوضي جيت قلبك مدغتش حتى كي دورت القصع باقي ما صفيش خاطر قلبك مدغتش حتى كي دورت القصع ما صفيش في كل سن وسنين قولي شنية الفايدة كان كلمة الحق تعرفها ماما تقولهاش هذا شرب لك شنية الفايدة كي كلمة الحق تعرفها وما تقولهاش يا برو تبتكذب على روحك وعلى على عبيد قولها كلمة الحق قولها كانوا سنين قل لي شنية الفايدة كان كلمة الحق تعرفها ما ما تقولهاش هذا شرب له رقم تغير وقعد بيت علاش ما ترويش وهذه قصة تذريحة باش ما يخونهاش هذا شرب العرقم تاع غيرو وبيهت علاش ما ترويش يا برو نحب نداوش ونروح نرقد فاصيه نرقد بغير ما نداوش هكا زبي تراك هذا يرقد مش يرقد ما يبنش ويدوم في بالهم احشي وانا كل حولي يا اخي طلعت ما تظنيش ما يشبك اني معي ماشي في بالهم ناكل حالة يا اخي طلعت ما تظنيش ما يشبك اني معي يشبك اللي معي ما يشبك اللي جرى ورا الخبزة وما يش صحيح اسمي طرفة برشا نجوم ماما كان كامرة واحدة مش كان الطقس اللي فيه غيوم ناس قلوبهم مسحبة مش كان الطقس اللي فيه غيوم ناس قلوبهم مسحبة واو نسيت نشبت روحي مشيت في بحر العزل نوم عندي أليجي مسحبة ولي حس روحك بردي طلع في القرون هستيشو في أقرب رحبة تحشيلو شفتو في العمياني شامي يبي في الريح شوليه اني انسان كي هذا نحير كيفاش يعمل في 10 الاف اني في برجوليه لو مش كيما فماش حتى شاري شحكي له مخو شوفو موركما حبي حط لاصاف العجله ما نسى اللي سيل ساو سبيس شيب سبيس شيب يدير وما يمشيش بالعجلي تحب تعمل كيفي مستحيل انت يا عباره تحب تشد له بيدك الرفرا ما طولو الزب الرفرا ظهر لي قبل بدقيقه عباره تحب تشد له بيدك يا الثقال يونيت ندم كي تحطها فوق عينين الخوان كان ماكش عوان شنية ذي يا الثقال يونيت ندم كي تحطها فوق عينين الخوان كان ماكش عوان ما تتخبش في كرش بالين واللي صار في لما سخ كان ماكش عوان ما تتخبش في كرش بالين تهزو لقرب حمان فما ليناك الدنيا وفما اللي حدو الحكي الثقال يونيت فما اللي ناك الدنيا وفما اللي حد الحكاية تندم كي تحطها فوق عينين الخوان كان ماكش عوان ما تتخبش في كرش بالين واللي صار في لما سخز ولقرب حمان فما اللي ناك الدنيا وفما اللي حد الحكاية عندك حل واحد باش يصبح جيبك مليان لازم تشد الفقر تحكم علي بالاعدام لسان لازمك باش يصبح جيبك مليان تشد الفقر تحكم علي بالعدين الزب لي تلقى نفط وما تحين طفي مدام عنده كوليكسيوم تا وجوه بين راتين ياسر عندك حل واحد باش يصبح جيبك مليان لازم تشد الفقر تحكم علي بالاعدام لازم لي تلقى نفط وما تحين طفي مدام عنده كوليكسيوم تا وجوه بين راتين ياسر سبي الكليب قداش عميق الزبي صحيح اسمي طرفة برشا نجوم ما كان كامرة واحدة يوحلك الزب متيكم الزب متاع جماعة الكستا هذا يا دنيا مش كان التقسل في الغيوم ناس قلوبه ممسحبة تلزيت نشبت روحي مشيت في بحر العزلة نوم عندي أليجي مسحبة كوري حس روحك بربدي يطلع في القرون هستي شوفي أقرب رحبة هستي شوفي أقرب رحبة نايك هاي ولا مزيد تحشيلو شفتو في العمياني شامي
يبيع في الريح ويقول شبيه ما فهمش حتى شاري مش حكي له مخه يشوفه مريكما حبي حط لصعف العجلة اما نسي اللي سيلي ساو سبيس شيب سبيس شيب يدير وما يمشيش بالعجالي سبيس شيب يدير وما يمشيش بالعجالي يا زبي يا برو آي يا أخوي شو نقول كلمة واحدة يعني باختصار هذا شرقت بجنب الزبي ربيكم ما عندي موقوع فهمت قول ترى يا أخوي أول حاجة شو قول برو فايب على عجلة طنش لينوات وبيران من أكسح ما فهم ما حبيت نجاوب بالخراء كل شيء بالخراء صحيح بالهبل لا فيرو ما يستحقش كوني اسمه وتعدى من فيه هبل أما عشان نحب نجاوبك علاش أفيرو يعمل في 10,000 تنساش اللي أفيرو عمل ملايين أوديوات وحكيت لك فيه موضوع على هذا ما عرفش يتعامل مع النجاح متاعه أنا يعني راه هيك أنا نعرف اللي هو ذكي ونعرف اللي متك ناس ونعرف حتى كده توصله الفكرة هذه يخمم ممكن ياسر إنه يخمم بتاع لأن اللي عملته صحيح انك تكون بري وما تمشيش للميديا ما تخدمش كليبات شوف وصل المرحلة بتاع نجاح يعني ريت اللي هي تستحق ميديا حتى لو كان انت ما تمشيش استراتيجية ربي معك اما كليبات من نوع ان كليبه يعمل تريب كما عامل كتيب كما عامل ستو كما عامل برشابات حاجة روحه عرفتك يبيعطي فيك في حاجة كما هيك الراف كليب بتاع واحد مربوط بماكينات ماكينات وكجسال وكالنبض وتريبات ويتحول ويعطي فيك في طاقة وينرجي يعني تحس فماش الامكانيات دي برو كي تبدأ عامل ملايين راه تجي الامكانيات راك إذا تحب تخرج من من من, من الكادر متاعك وراك تلقى الامكانيات موجودة راك تتحرك تلقى وتنجم تصور باين وتنجم تعملهم الكل برو أني حاجة بركة أخويا باش نقولها على التراك القوة الرب كهو كتراك ما تحكيش على الموسيقى اسمعني قلت لك تفوتها مع فيرو هاني حسني هاك اش قلت القوة الربي برو توليد سعادة ابو سعادة كالعادة تسحق اي حاجة غير مرة قلت لفيرو قلت له خلي برو في التراك قلت له خلي التراكات الجاي تفهم انت هيك علاش هو ما يخليش مليان خاطر دي برشا مهبول في راسه مبلك خويا براس الاولاد احلى ناس بقلوب بسعادة ابو سعادة كالعادة تسحق اي حاجة غير الفلوس كلمني